السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما تشوفون هالمصيبة هاي والطرقعة اللي طاحت علينا، يعني يجيك يحكي لك باسم الحسين، يا حسين يا حسين، ويلطم وكذا. والله وهو داخل على موت هالهريسة هاي. باوعوا شوف شلون متناحرين والجدار وطقطقتهم وهم، وتشوف هاي القضية انه الناس تلتم على مود الاكل. والله ماكو حبا بالحسين. اللي يحب الحسين حقيقة ان يكون هو الحسين الثاني. شيخ جاسم، اذا تحب الحسين تكون انت الحسين الثاني. وحتى اذا ردت تسوي هريس، هسه هم يعني سوينا هريس بالبيت وسوينا التمن والقيمه، لكن باحترام. استلمنا من الجيران والجيران سلمتنا وماكو. لكن بهيك ناس خوش. هاي اليوم اصبحت، اليوم هذا الموبايل هذا شاشة كاملة تشوفك الناس والعالم تشوفك شايت بهالجدر هذا اللي انت تقول ما شايف، ولا تقول انه ببيت اهلك خبز، قول ما شايف. عمي ترى العراق شقد ما يكون بيه سراق وشقد ما تكون بيه حراميه، الله وكيلكم فلوسه ما تخلص. رسول الله يقول عليه فيه خير لا ينفذ، ما يخلص، ما يخلص نهائيا الخير بالعراق. خوش هسه تفضل، هسه انت ما انت تستحي؟ خوش انت عم تستحي لما انت كاظ الجدر وقيمتك وانت وتعاركون ومذبحه وعلى مود ايش؟ على مود ترست بطنك. دور قيمه، تدور قيمة شد نفسيتك، تشوف الشوارع، شوف العراق انباع، شوف طياح حظك، شوف المصيبة اللي طحنا بيها. يعني انت تريد تملي معدتك، تترس معدتك. ترى اللي يفكر بمعدته يعني بالاخير النتيجة اللي يحصل عليها بس بالتواليت، الله وكيلكم بس بالتواليت بالاخير يحصل عليها. هاي نتيجتها التواليت. لك فكر بعقلك، انت ليش تفكر بس ببطنك؟ ليش بس ملتهي؟ والله فضحتونا قدام الناس وقدام العالم. تشوفوا هاي العالم اكو واحد مثلكم مسوي. عمي ترى هذا الاكل اذا كان بيه بدع، خليني اقول لكم، خليني اصدمكم بهاي الصدمة، اذا كان مدعو هذا الاكل للبدع مو ثواب للحسين. يعني اني اريد اسوي هريس واريد اسوي تمن واريد اسوي قيمه، او هذا اللي اسويه انا على مود اجمع الناس خاطر امشيهم على الجمر، اجمع الناس على مود انه شنو بالماسه اطبل روحي، اخربط نفسي، اشقق ملابسي، ادخل بالطينه تقول خنزير. هذا يسمونه بدعة، هذا بدعة. والبدعة كل صاحب بدعة وكل بدعة ضلاله، وكل صاحب بدعة والذي يعمل بدعة فهو في النار. هذا الاكل اللي يسوي من اجل هذه القضية فهو محرم اكله، محرم اكله. اذا كان للامام الحسين سلام الله عليه ثواب للامام الحسين سلام الله عليه، فوالله انه شفاء، شفاء للناس. انا متاكد انه يشافي اذا كانت سلم قضيتك لله سبحانه وتعالى وقل الهي هذا قربة اليك، انا ذاكر هذه الهريسه، ذاكر هذه القيمة في ثواب الامام الحسين سلام الله عليه، واريد ان تشافيني من هذه الامراض. صدق بالله العلي العظيم انت من الرابحين، أنت من الرابحين. لكن إذا أصبحت اليوم الهريسة والتمن والقيمة اللي أجمعك عليها على مود تشوف البدع مالتي وخاطر أراويك وهاي المشاعل مال النار ما أدري شو، والله ما افتهمناها إلى هذا اليوم، المشعل مال النار ما أعرف عليه، هذه كلها بدع.